غير ما تشتغل. هاي من شغلتك ما تشتغل. يجي وياك واحد يغثه، تبيح على سقاطها؟ تعال على الباطل. قاعد البات مو هي. هشام، تعال جيب لي وصلة. خاف جيب لك كلب مازينه، انت مو مال هيك. كلب مازينه بزون شي، جايب لك دراجة ايش كبرها. شو تقول انت؟ مو؟ مرمي. ما لاقت لي. علاء بالدراجات. عليها يعني. انا اليوم مريض. السلام عليكم. وهودي. راوي حساني، يقول له يصير هيك بيه. باح انغمى عليه من ورا حبيبته، شوفه صاير بيه اليوم كانونه. شلونك حبيبي؟ كانونه وشغل. راد لها زواج الوضعية. قرب الزواج. عندك بس العافية حبيبي، بس العافية عندك. حساني انفلونزا البارحة، قالوا له عندك حساسية؟ قال لهم لا ما عندي، طلع عنده حساسية. يلا الله يشافيك ان شاء الله حبيبي. يلا تعال حازمك على سمكم الكيلو ونص. نزلت اغنية فهد الجديدة، اخلي لكم الرابط مالتها، دخلوا سمعوها. فهودي موفق، فهودي بعد قلبي، عاشت ايدك والله بعد عمري. شنو رايك؟ بعد وجود الكرة الذهبية. انا اول مرة احب اغنية. انا اغاني كل ما حافظ، انا اغاني كل ما حافظ، انا اغنية حافظتها. لا حلوة حلوة حلوة. بس العافية عندك حبيبي. يا قلبي، شوف رورو شو مسوي بي. رورو الانفلونزا. اثنيناتهم لازم. شوف هذا المغذي شلون حلو. مرحبا، وهسه راجعين لبغداد بقيادة ابو علي. ابو علي اول ما صعدنا قال لموا فلوس البنزين، كل واحد 15. 15,000، يلا لموا، عندنا طريق ثاني. الله الشباب، حساني حسان وداعت امي قهرتني البارحة. البارحة يبكي على حبيبته وما ادري زعلان وياها ما ادري شنو. زعلانين والله. ايش قد تحبها حساني؟ العباس عليك. موت عليك. زين سمعنا شعر لها. عافيتي. عافيتك اويل، الله يديمكم. اريد شعر لان هي راح تشوف ال story هسه. شعر الحبيب. الله قد حاط بيك الله حالات. ايه. جمشت الوادم. وليش من دون البنات ارتاح لك. ايه. ضحكتي عيونك والشدار البيت. والله يحتار البشر شلون يريد يقاسك. ايش قد تحبها؟ لا لا لا، خلي احكي الصدق، بداعة عافيتك ايش قد تحبها؟ داعت عافية امي وداعت عافيتي، ما عندي بشير الوحيد اللي أحبه. الله اكبر. اموت عليه. يعني ما تقدر بدونها. يعني البارحة بكيت عليها؟ البارحة شفتك تأذيت. البارحة ظل يبكي عليها. قاعد بوحده والكانون تو هو حتى تمرض من وراها. الله يديمكم ان شاء الله. هو المغذي كله ذبه من عيونه. دير بالك حساني، دير بالك لا تغرق بالطاس. علي يخبل حساني. وعلي الاكل هذا عمي شنو مرفيف؟ اكو واحد يسوي ايش طماطم؟ ماكو بعد. اي والله. بس تماره. ايوه شوف. طيبة؟ هاي الفلافل لا لا احنا اشتريناها. تونا وصلنا خابرنا حسين رتب لنا تماره، هات كلها ترتيب تماره عمي. هاي شنو يا حسين؟ هاي شو يسمونها؟ هاي كبه سلك. يعني احنا diet؟ مسوينها يعني. والله كفو. شوف هسه تضاعفت. البوتيته شباب، خذوا البوتيته شباب، البوتيته خذوها البوتيته. يا اخي ما تستحون قاعدين قبال البيت؟ كان قلتوا عوائل، كان استحيتوا يعني قبال البيت قاعدين، مو عيب؟ يا دخلنا جوا خلينا نسوي لنا عيب لو مو عيب؟ لا لا جديات. شنو اسوي لك سهره؟ ايش عندك؟ والنوب شنو تعال خابر حيدر تعال وصلني لاهلي، شنو مثل انت؟ بس دخلنا نسوي لنا سهره. اقول له خذوا البوتيته انت والله بطران. خذوا البوتيته، خذوا البوتيته، خذوا البوتيته، خذوا البوتيته، خذوها. حيدر ليش خذيت البوتيته؟ حيدر، حيدر ليش تاخذ البوتيته اخوي؟ انزل من البوتيته. يوي. ليوي قوم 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 على السريع، قوم قوم، خذوا البتيته. قوم اقول له خذوا البتيته. ايش بيه؟ خايب قوم، ايش بيه؟ قوم شوف صار بالشارع، خذوا البتيته. اقول له البتيته خذوها، ولك البتيته ماخذينها، ايش بيك؟ قوم، خذوا البتيته، البتيته خذوها. ابو علي. بس يا عالم ارد فاتحكم موضوع علي واخوي مكنبل، النبو جاي خابر حبيبتك اللي يقول احبك، I love you. قوم اطلع برا، قوم. شنو اطلع؟ انا ما لا اسمع حكيكم بالله، ايش تحجون؟ اريد اتعلم، اي اريد اتعلم. شو انا ما اطب علي بنات ولا بس احكي. اطلع، لا عندي شغله شوي. الو، شو تقولها علي؟ الو احبك، هي شو تقولها؟ غير نتعلم، اريد اتعلم يا ناس. يا عالم علي وينه؟ والله مكنبل والله. شوف يلا علي، احكي قدام، بس احكي قدام شوي. قلها I love you، قلها I love you. ايش بيك ما تعرف كيف؟ قوم. اي شو شلون يحكي؟ قوم، ايش فيك؟ ما جاي اخاف. هلا جاي تخابر. بس تعال. بالعباد جاي تخابر بالحسين. عليوينه، خلي اشوف الجهاز. عليوينه بكنبول يا ناس يا عالم، حتى المعجبات لا تطفر مني. حبيبتي عليوي، بنشوفين عليوينه عنده معجبات هواي. شلون الله خاف. تعال صاحبيني، تعال صاحبيني انا. الله. اي عود تو سدا سدا ويقول لي النبي بكنبول وكله الو. كان ما خابر. يا اخ راح اطلع انا. شلون يخابر؟ يقول انا احبك حبيبتي، اموت عليك. يقول زوير خايس. انا خايس؟ صدق انا خايس؟ ما قد قوم كمبل. يلا رايح. انت ليش تقول ما بكنبل للمتابعين؟ انا بمكنبل ما اعرفك انا. تدري يا عطر؟ اي. خلي يستخدمون انجل. بالمناسبه عطر انجل يستخدم للنساء وللرجال، يعني المراه هاي مو تطب بالمطبخ، okay؟ تسوي سمك، تبخ انجل، لا ارتاحت. وين الانجل؟ والله وصف الشيب ترى الشعب. يا صباح الخير، رجعنا وين؟ للشغل. يا الله، نقول يا الله، اللهم صل على محمد وعلى. نتوكل نصعد للمكتب، نرتب لكم الامور، نختار لكم عطر عطرين. جينا قبل حتى الموظفين، ها فارخة فرخة. هذا الجو حاليا وين؟ بدبي. هذا البخار، هذا لا هو مال برد، نزل جامع ما ترام، شغل تبريد ما ترام، ما نعرف شنو تريد. الرطوبه ما نعرف شنو تريد. ما يروح. يا سلام على الجو يجنن، تمنيتكم ويانا.